شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد مهد ماح منج ناه رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى قاسين مرتضى حميد مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصداق آمن حجازي نزاري قرشي مضري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كريم الله حبيب الله نبي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي أمون معلوم حق مبين مطيع رسول الراحة أول آخر ظاهر باطن نبي الرحمة يتيم كريم حكيم خاتم الرسل سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل جواد خاتم